مرحبا، قصتنا اليوم عن البحر الحزين. يحكى أن في يوم من الأيام الصيف الحارة خرجت سارة مع أخوها سامي إلى نزهة إلى شاطئ البحر حتى يستمتعوا باللعب على الشاطئ وبناء أجمل القصور من الرمال، ويتخلصوا من حرارة الجو بنسمات البحر الباردة. أعدت لهم الأم عددا من الشطائر وجهزت لهم سلة من العصائر والمياه، كما لم تنسى سارة أن تحضر معها أدوات اللعب بالرمال. عندما وصلوا إلى الشاطئ وجدوا أن مياه البحر بعيدة عن الشاطئ، وبدأت الصخور في البحر مدببة وبها مستنقعات من الطين والوحل. تمسكت سارة خائفة بيد جدها وهي تسأله: لماذا ذهبت مياه البحر بعيدا عن الشاطئ يا جدي؟ ومتى ستعود من جديد؟ فأخبرها الجد وهو يثبت المظلة على رمال الشاطئ أن البحر في حالة جزر، وبعد وقت قليل سوف يمر بحالة المد ويعود الماء للشاطئ من جديد. فأخذت سارة تستفسر عن معنى المد والجزر، فقال لها الجد أن مياه البحر لا تظل على مستوى واحد طوال النهار، ولكنها تمر بحركة صعود تسمى المد وحركة هبوط تسمى الجزر، والذي يسيطر على حركة المد والجزر جاذبية الشمس والقمر. استلقت سارة تحت المظلة وأغمضت عينيها تستمتع بنسيم البحر الرائع، وراحت تفكر بعمق. وفجأة شعرت بالمياه تبلل أقدامها، فهمست في سعادة: أيها البحر الجميل، هل عدت إلى الشاطئ من جديد؟ حمل النسيم كلمات البحر إلى أذن سارة فسمعته تقول: أحببت أن أخبرك أنني بحر حزين للغاية، وأشعر بالغضب الشديد من كلام الناس. نهضت سارة سريعا بمجرد أن سمعت همسات البحر وهي تتساءل: ولماذا أنت غاضب من الناس أيها البحر؟ ألا ترى كم أننا لطفاء ونحبك كثيرا ونأتي لزيارتك كل عام، والأطفال يملؤون شاطئك ويلقون أنفسهم إليك حتى تنعشهم بمياهك الباردة ونسيمك العليل؟ همس لها البحر من جديد قائلا: وأنا أحبهم كثيرا، ولذلك أغمرهم بمياهي وأرطب لهم الهواء بنسماتي، وأحمل لهم خيراتي من سمك وأصداف، وأريح أبصارهم بزراقة مياهي. ولكن هل تعلمين ماذا يردون لي كل ما أفعله من أجلهم؟ انظر حولك يا سارة وأخبريني ماذا ترين حينما أبتعد عن الشاطئ. نظرت سارة إلى الشاطئ فرأت كواما من النفايات وقطع الملابس القديمة وأكياس الأطعمة الحلويات وزجاجات العصائر الفارغة، بعضها سليم والبعض الآخر مكسور. فهمست سارة ما يعنيه البحر ففهمت سارة ما يعنيه البحر. فعاد البحر يهمس من جديد: هل رأيت ماذا أعطيهم وماذا يعطونني في المقابل؟ ما رأيت فقط هو الظاهر على الشاطئ، وهناك الكثير من التلوث في مياهي بداخلي بسبب السفن والزيوت التي تلوث القاع وتقتل الكائنات الحية التي تعيش في أحشائي. فلا تتعجب إذا ابتعدت عنكم. على الفور تحركت سارة من مكانها وبدأت تقوم بجمع أكياس المخلفات والقمامة، ونادت على أخاها حتى يساعدها في ذلك وهي تقول: هيا سنجعل هذا البحر سعيدا مسرورا. سنجمع كافة المخلفات وندعو الأطفال الآخرين لمساعدتنا والحفاظ على الشاطئ الجميل ونظيف، وسأخبركم جميعا بما أخبرني البحر.